عايشين في عيشة ما حدا بيقدر يطيقها ليش هاي. عايشين عيشة كتير صعبة، لا نوم لا أكل لا شرب لا مصاري، أشحاد عايشين. ما شفنا هالعيشة قبل هالمرة، ما شفناها. ليش هيك؟ عمري 73 سنة، هي سنة مرت علي في حياتي صعبة. ما مر على هي ما مر على حياتي صعبة هيك. دواء ما في، أنا عندي ضغط، دواء ضغط ما في، معي ضغط، ما عم لاقي دواء ضغط، عم بيهلك من الضغط. غدة درقية ما عم لاقي دواء، كلس ما عم لاقي دواء، أدويتي كلها ما في، بلا دواء بلا أكل بلا شرب بلا نوم بلا دفا، على البرد على الشحار على الصعوبة اللي فيه. الحصار صعب علينا عيشة، الحصار صعب علينا عيشة كثير. 73 سنة حرام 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 يصير هيك. الله يفرجها بس، الله يفرج علينا. الحصار ذبحنا ذبح، ذبحنا ذبح، الحصار ذبحنا ذبح، لا أكل لا شرب، عم ندور يعني من الأرض إذا في نبات عم ناكله، ما في شيء ما في شيء. هلكنا هلكنا هلكنا، بنسلم الله، نحن لنا الله بس. هلكنا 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 هلكنا. وإيدها كمان مكسورة، اجري مكسورة، ما نلاقي لها علاج. هلكنا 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 هلكنا.